ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وفي احسن حال. معاكم اكله مع انوش، والنهارده هنعمل مع بعض وصفه سهله وسريعه والكل بيحبها. هنعمل مع بعض كب كيك بالشوكولاته بطريقه سهله جدا، ان شاء الله الطريقه تعجبكم. تعالوا نشوف الطريقه مع بعض. اول حاجه معايا 2 بيضه بدرجه حراره الغرفه، عليهم كوبايه من السكر، عليهم نص معلقه صغيره من الفانيليا. هنضرب المكونات كويس مع بعض لحد ما اللون يفتحها خالص زي ما انتوا شايفين كده، والسكر يدوب تماما. هننزل دلوقتي بنص كوبايه من اللبن، نص كوباية من الزيت، وهنبتدي ان احنا نضرب تاني. الوصفة دي ممكن تتعمل بمضرب يدوي عادي، لو مش متوفر مضرب كهرباء مفيش اي مشكلة. جميع المكونات اللي انا استخدمتها هتكون بدرجة حرارة الغرفة. هنجيب بولة تانية وهننزل بكوباية من الدقيق، عليها نص كوباية من الكاكاو، عليها معلقة كبيرة من البيكنج باودر، عليها ذرة ملح، وهننخل كويس جدا وهنقلبهم كويس جدا عشان البيكنج باودر يتغلب في الدقيق والكاكاو كويس. هنبتدي ان احنا ننزل بالمكونات الجافة على المكونات السايلة كده شوية بشوية ونقلب لحد ما الدقيق والكاكاو يختفوا. هبتدي ان انا انزل بالباقي بشوية الباقيين زي ما انتوا شايفين كده، ونضرب تاني لحد ما يوصل القوام زي ما انتوا شايفين كده. ده القوام اللي انا محتاجاه. هنبتدي ان احنا نضرب فيها بتاع 5 دقايق كده كمان، وبس كده هتكون العجينة معانا جاهزة. هنجيب صينية الكب كيك، هنبتدي ان احنا نرص فيها الورق بتاع الكب كيك ده بالشكل اللي انتوا شايفينه ده. وهبتدي ان انا اجيب المعلقة المعيارية دي، وهبتدي ان انا اخد كده يعني نص المعلقة، وهبتدي ان انا احط في الورق بتاع الكب كيك بس. وانا بنزل بالعجينة ما ملاش الورقة للاخر علشان هي لسه هتزيد معانا في الفرن، فمش نملاها للاخر يعني، نعمل حساب ان هي لسه هتزيد. بالشكل اللي انتوا شايفينه ده هعمل الكمية كلها بنفس الطريقة. طبعا الوصفة دي سهلة وسريعة ومش هتاخد منك وقت خالص، والاطفال هيحبوها جدا. ممكن نستغنى عن نص كوباية الكاكاو ونحط كوباية ونص من الدقيق وهتبقى بالفانيليا. هنا خلصت كل الكمية. هحط كده على الوش شوكليت شيبس او شوكولاتة مبشورة، او ممكن ما نحطش اي حاجة لو مش متوفر عندنا. مسخنين الفرن على درجة حرارة 180 من قبل ما نبدأ في الوصفة. هندخلها اول ربع ساعة كده، بعد ربع ساعة هنفتح عليها هنختبرها من النص بخلة شيش طاووق. لو طلعت نضيفة يبقى هي كده استوت. ما بتاخدش معاكي وقت خالص في الفرن، اخرها من ربع ساعة لتلت ساعة بالكتير. هتطلع معاكي مستوية وهشة وتحفة. اتمنى تجربوا الوصفة دي ومتأكدة ان هي هتعجبكم. ما تنسوش الاشتراك واللايك. اشوفكم في فيديو جديد، مع الف سلامة.